تدورين على لقمة عيشك؟ الاثنين. يعني مؤمنة ان الاثنين. انت اي نعم. اي ان إذا هذا التمثيل لقمة عيشي. اي طبعا. حياتي خلاص صارت كلها، فما عندي وقت اروح اشتغل مكان ثاني. بس يقول.